شو عم يحكي، او بده يعمل دراما. صار بقى بدي ابلش اذكر اسماء. الله ليك ليك. انا طلعت بحاله منفعل بسبب هذا الموضوع. شوف لأقول لك على شغله، دراما مين؟ انا رح احكيك بكل شفافية، اليوتيوب هيك هيك الشورت خرب اليوتيوب. اي دراما انت عم تحكي فيها؟ اتحداك الا روح جيب واحد انت مثلا قوم ادعمه وقول روحوا اشتركوا بقناته، ما حدا بيروح. صح. يعني انت YouTuber يا الله، انت اليوم YouTuber عم تقول صار لك 4 سنين، انا بدي اعمل دراما، ليش عاد في انه هي الدراما اللي انت عم تحكي عنها كانت تصير من 4 سنين. صح. ريتشو انت يعني انت بالذات، يعني انه انا بحكي مع انسان صار له بال social media عرفان الليلة كلها، فهمت علي كيف؟ انا بدي اطلع، بالعكس انا اليوم الدراما بتضرني ما بتفيدني. انت فهمت علي كيف؟ يعني انت ليش بتضرك الدراما؟ انت بدل ما تروح تصور فيديو تفوت بحالك قصص وقال وهدول حكوا وهدول كذا وكذا، فهمت علي كيف؟ اليوم بيجي بيطلع بيقول لك مثلا واحد، اليوم طالع واحد بس بيقول لك انه لازمهم مشاهداتك. يا عمي والله مو لازمني مشاهدات. طب رايحين تعملوا مقابله ورفقات مع بعض، يعني مثلا شلون انا وياك رفقات بنجيب سيره فلان، طب ليش عم نجيب سيرته؟ نحكي بحالنا. صح. طب ليه؟ أنا إنسان YouTuber، مالي Instagrammer، مالي كذا، عرفت كيف؟ وصلت لهون لدبي الحمد لله بفضل رب العالمين وجمهورنا الطيب، وصلنا لهون دبي واشتغلنا واستمرينا. والله العظيم لما وصلت دبي الناس كلها هي يعني أنا حبيت أتعرف على كل الناس، بس الناس هي اللي اجت واستقبلتها واهلا وسهلا وكلهم داسوا بيتي، وكان على حب من قلبي، على حب، على يعني كنا كثير مبسوطين، وكنا جايين على دبي انه حابين نتعرف على الناس. عايشين بالسويد كنا صرنا 4 سنين ما في حياة اجتماعية، بالعكس حبينا نختلط وحبينا نتعرف على الناس. فهمت علي كيف؟ هلا صار لي سنة، صار لي سنة هلا، ايه رح صرنا هلا بعد شهرين بس، لا صرنا سنة، جينا مثل الايام على دبي. صار لي سنة ما تعرفت غير ما في الا عائلة اجوا، يعني عائلة جيهان وسوار اجوا واستضف، ما فتت فيديوهات مع حدا، ما يعني ما قربت مع حدا، ما حاولت اتواصل. بعدين انت في شغلات ايام انت بتعرفها، انه انت ايام مثلا اليوم انه ايام تحتاج تصور مع حدا مثلا،